أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سبحانه سين بابي سب حا كلا زبر حا نون زبرنا سبحانه رابا زبر ربا زير بي ربي كاف زبر كا ربك سبحان ربك رابا زبر ربا لام زير بال رب العين زازير عزة زبر زا عزة تازيرتي عزتي رب العزة عين ميم زبر عم ميم ألف زبر ما عما يا زبر يا صاد زير صي يصغي فا واو في فو يصغفو نون زبرنا يصغفون سبحان ربك رب العزة عما يصفون سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام واو زبر واسين زبر سه وسا لام زبر لا وسا لام کڑا زبر لا وسلامیم دو پیشمون وسلام عین زبر علام لام زبر لل علل میم را پیش مرسین زبر سا مرسا لام یا زیر لی مرسلی نون زبرنا مرسلینا وسلام على المرسلين واو لام زبر والحاميم زبر حم والحم دال پیش دو والحمد لام لام زیر للام کڑا زبر لا لله حاضر ہی لله والحمد لله رابا زبر رب لام زیر بال رب العين کڑا زبر عا رب العا لام زبر لا رب العالا ميم يا زير مينون زبرنا رب العالمين والحمد لله رب العالمين سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.